يا ولدي احفظ وصية أبوك وجدك، الوطن بيتك والشعب أهلك وعزوتك وربعك. قبل 71 سنة الأردنيين حققوا استقلالهم وحفروا بأظافرهم تاريخ الكرامة وعزة أمتنا ووطننا. الأردن بلد الثورة العربية، وجيشه شارك في كل معارك العروبة، روادة من نسامة، أرض فلسطين والكرامة والجولان. حدودنا محمية بسواعد جيشنا الباسل وصلابة شعبنا الواحد. الأردن بقيادته وشعبه وجيشه حليم، لكن إذا تعرض للخطر فغضبة الحليم جبارة. نارنا منارة للضيف، وللعدو نارنا لهيب حارقة. استقلال الأردن كان فجر جديد، وطول عمرهم الأردنيين فاتحين قلوبهم لأخوانهم، لأن الأردن القوي هو بلد الأمن والسلام. ما بنستحي من فقر الموارد، لأنه كنزنا شبابنا وبناتنا. في وطننا لون الحياة أخضر، وبسواعد رجالنا تحولت صحارينا مزارع، وتقدمنا وأنجزنا بالطب والتعليم، وخدمنا كل أشقانا. كل واحد منا جندي يخدم هذا الوطن، الأم، الأب، المعلم، البنا، المزارع، الطبيب، الصحفي، الموظف والصناعي. يا ولدي الأردن قصة وطن حنون، لازم تحافظ عليه. محبة الجميع راس مالنا، والعمل والإنجاز وتعزيزه واحترام القانون والنظام هو الطريق الصحيح للنجاح، مشان يظل الأردن شمس تشري وشباب نجوم تلمع سمعتها في كل العالم. الأردن أجيال رسمت درب نهضتنا.